والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من اهتدى بهداه. أما بعد، كنا تحدثنا في الدرس الماضي في السيرة عن بيعة العقبة الأولى وبيعة العقبة الثانية، وعلمنا أن هذه البيعة نشأ منها انتشار الإسلام في العقبة الأولى تكلمنا عنها، وأن نشأ عنها انتشار الإسلام في الأنصار من الأوس والخزرج في المدينة. ثم بعد ذلك نتج عن هذا بيعة العقبة الثانية، حيث جاء في موسم الحج في السنة 13 من النبوية، جاء 74 نفسا من المسلمين من أهل يثرب، جاءوا ضمن حجاج قومهم من المشركين، هم في أثناء مجيئهم جاءوا من أجل التقاء بالنبي عليه الصلاة والسلام والاتفاق، كيف ينصرون النبي صلى الله عليه وسلم وكيف يعيدونه. ولذلك لما قدموا مكة استطاعوا أن يروا النبي صلى الله عليه وسلم ويلتقوا به سرا على خفية من قومهم ومن قريش. ولما التقوا بالنبي عليه الصلاة والسلام بدأوا حاولوا أن كما ذكرنا أن يعرضوا عن النبي صلى الله عليه وسلم موضوع نصرته وتأييده، لكن كيف سيكون هذا؟ لا بد أن يسافر النبي عليه الصلاة والسلام إليهم من أجل أن ينصروه ويعينوه. وبايعهم النبي عليه الصلاة والسلام على السمع والطاعة في النشاط والكسل، وعلى النفقة في العسر واليسر، وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وعلى أن يقوموا في الله جل وعلا لا تأخذوا في الله لومة لائم، وعلى أن ينصروه إذا قدم إليهم، ويمنعونه مما يمنعون منه أنفسهم وأزواجهم وأبنائهم، وأن يفعلوا ذلك فلهم الجنة. هذا الذي بايعوا عليه النبي عليه الصلاة والسلام. وطبعا بيعة تعتبر بالنسبة لهم خطيرة جدا، لأن معنى ذلك أنهم سيعاديهم العرب والعجم، وأن معنى ذلك أنهم سيدخلون في معارك مع المجاورين لهم من قبائل العرب. وبالتالي إذن إما أن يدخلوا هذه البيعة بإصرار ويتحملوا تبعاته وإلا لا. ولهذا لما طلب النبي صلى الله عليه وسلم البيعة على هذا، قام أحد منهم وقال: يا رسول الله، إن بيننا وبين الرجال حبال وإنا قاطعوها، بيننا وبين اليهود وإنا قاطعوها، فهل عسيت إن نحن فعلنا ذلك ثم أظهرك الله أن ترجع إلى قومك ويرجعنا، تتركنا نتقاتل معه بعد ذلك؟ فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: بل الدم الدم والهدم الهدم، أنا منكم وأنتم مني، وحارب من حاربتم وسالم من سالمتم. إذن هذه البيعة تعتبر خطوة جريئة وكذلك أيضا خطيرة بالنسبة لمستقبل الأوس والخزرج. لماذا؟ كما قلنا لا شك أن مستقبل المشاهد الآن المحسوس هو العداء من قبل المشركين المجاورين، بل حتى الذين في المدينة يعيشون معهم في المدينة. وكذلك أيضا أن هذا معنى ذلك أنهم سيحاربون هؤلاء من اليهود والنصارى والمشركين، ولا شك أن هذا الأمر ليس بسهل. ولكن مع ذلك رضي الله تبارك وتعالى عنهم تحملوا هذه المسؤولية، وكتب الله لهم بهذا سعادة الدارين الدنيا والآخرة. فهم الذين أعانوا النبي عليه الصلاة والسلام على نشر الدين، وهم الذين حاربوا معه كما سيأتي
فجزاهم الله خيرا عما بذلوا وفعلوا مع نبينا عليه الصلاة والسلام. ولذلك نحبهم، ويعد حب الأنصار من الإيمان، من علامة الإيمان حب الأنصار، ومن علامة النفاق بغض الأنصار. لماذا؟ كما قلنا، لأنهم نصروا النبي عليه الصلاة والسلام وعنه كما سيأتي الكلام عنه بإذن الله رب العالمين. بعد أن بايع النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء البيع بيعة العقبة الثانية، رجع هؤلاء إلى قومهم. وطبعا هناك شعرت قريش بذلك، ولما جاءوا إلى أهل يثرب يتكلمون معهم، وطبعا المشركين من أهل يثرب حلفوا وأقسموا أيضا أنهم ما فعلوا ذلك، لأن جاءهم وفد من قريش يا معشر الخزرج، لأن الخزرج كانوا أكثر، إنه قد بلغنا أنكم قد جئتم إلى صاحبنا هذا تستخرجونه من بين أظهرنا وتبايعونه على حربنا، وإنه والله ما من حي من العرب أبعد إلينا من أن تنشب الحرب بيننا وبينهم منكم. فما كان من المشركين، لأن الذين ما يعرفون أصل الخبر ولا يدرون عن ذلك، فما كان منهم إلا أن حلفوا أنه ما كان من شيء وما علمنا هذا أبدا ولا حصل هذا مطلقا. فأتوا إلى عبد الله بن أبي بن سلول وهو سيد الخزرج، وجعل يقول هذا باطل وما كان هذا، وما كان قومي ليفتاتوا علي بمثل هذا، ولو كنت بيثرب ما صنع قومي هذا حتى يؤمروني. طبعا أهل الإسلام كانوا يعرفون فهم أنه حصل هذا الأمر ووقع. وبعد ذلك تأكدت قريش من الخبر، عادوا إلى مكة طبعا راضين بأيمان المشركين ورجعوا، ولكن بعد ذلك تأكد لهم الخبر، وبعد أن تأكدوا منه يعني أخذوا يبحثون إلى أن وصلوا إلى هذا، وأن هناك بيعة قد تمت. ولما عرفوا ذلك وتأكدوا منه كان الحجيج قد نفروا إلى أوطانهم، فسارع فرسان أهل مكة يطاردون أهل يثرب، ولكن بعد فوات الأوان، إلا أنهم تمكنوا من رؤية سعد بن عبادة والمنذر بن عمرو فطاردوهما، فأما المنذر فأعجزهم، وأما سعد فألقوا القبض عليه، فربطوا يديه إلى عنقه وجعلوا يضربون ويجرون شعره حتى أدخلوه مكة. وجاء المطعم بن عدي والحارث بن حرب ابن أمية فخلصا من أيديهم، إذ كان سعد يجير لهما قوافلهما المارة بالمدينة. وتشاورت الأنصار حين فقدوا أن يكروا إليها، فإذا هو قد طلع عليهم، يعني تشاوروا بأن يرجعوا مرة أخرى ويكروا على أهل مكة لينقذوا صاحبهم، ولكن جاء إليهم، فلما جاء رجعوا بعد ذلك إلى المدينة. فهذه البيعة بيعة العقبة الثانية، وتعرف بيعة العقبة الكبرى. وطبعا يعني تمت هذه البيعة وعند المسلمين من أهل يثرب إصرار شديد وقوة وشجاعة من أجل حماية النبي عليه الصلاة والسلام، ولذلك رجعوا إلى المدينة وهم في انتظار مجيء النبي عليه الصلاة والسلام إليهم. والنبي صلى الله عليه وسلم لما رأى أن المدينة قد كثر فيها أهل الإسلام هنا في هذه الأجواء التي فيها اشتداد المكائد وكذلك اشتداد أذى قريش عليهم، رأى النبي صلى الله عليه وسلم هنا أنه يمكن أن يسمح الآن لأصحابه وأتباع دينه إلى أن يذهبوا إلى المدينة. هناك سيجدوا من إخوانهم من يساعدهم ويعينهم ويحفظهم، وبهذا تتكون دولة إلى أن يأذن الله تبارك وتعالى بالهجرة. وطبعا الهجرة الآن إلى المدينة تعني أن الإنسان يترك وطنه ويترك أمواله، وربما حتى أهله الذين رفضوا أن يسلموا معه يتركهم فيضحي بالأموال والعقار والدنيا يتركها من أجل الدين، ويذهب إلى بلد هو فيها غريب ويعيش مع أناس لا يعرفهم، ولكن
الآن هو بين أن يختار الدنيا أو الدين. ولهذا كانت الهجرة مهمة جدا وفريضة واجبة، لأن فيها تكوين الدولة الإسلامية وتجميع المسلمين من أجل أن يصبحوا يدا واحدة على أعدائهم. وبدأ فعلا المهاجرون إلى المدينة بدأوا يهاجرون شيئا فشيئا. بدأ أهل الإسلام من مكة يهربون إلى المدينة سرا. لماذا؟ من أجل أن لا يشعر بهم قريش وتمنعهم. وأول من المهاجرين كان أبو سلمة، هاجر قبل العقبة الكبرى بسنة، وزوجته وابنه. فلما أجمع على الخروج أصهاره منعوه، قالوا أنت تخرج اخرج، لكن تأخذ صاحبتنا، تأخذ ابنتنا فلا. فأخذوا منه زوجته ورغما عنه. ولما علم آل أبي سلمة بذلك أخذوا الابن، انتزعوا ابنه، كيف يتركون ابنه عند هؤلاء، وتجاذبوا الغلام حتى خلعوا يده وأذنوا به. وانطلق أبو سلمة وحده المدينة، وأما أم سلمة بعد ذهاب زوجها ودعاء ابنها كانت تخرج كل غداء بالأبطح تبكي حتى تمسي. ومضى على ذلك نحو سنة، فرق لها أحد أقاربها وقال ألا تخرجون هذه المسكينة؟ فرقتم بينها وبين زوجها وولدها. فقالوا لها الحقي بزوجك إن شئت. فاسترجعت ابنها وخرجت تريد المدينة. طبعا رحلة بعيدة، وهي امرأة ومعها ابنها، ليس معها أحد من خلق الله. لا شك أن هذا يعني أمر خطير بالنسبة لها. لكن لقيها عثمان بن طلحة بن أبي طلحة، وكان على الشرك. لما عرف حالها يعني شهامة ورجولة ذهب بها إلى أن أوصلها إلى المدينة. فلما أوصلها إلى قباء قال لها زوجك في هذه القرية فادخليها على بركة الله، ثم انصرف راجعا إلى مكة. كذلك هاجر صهيب بن سنان الرومي رضي الله تبارك وتعالى عنه بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أراد الهجرة قاله كفار قريش أتيتنا صعلوكا حقيرا فكثر مالك عندنا وبلغت الذي بلغت، ثم تريد أن تخرج بمالك ونفسك، والله لا يكون ذلك. فلما رأى أنهم إنما يريدون المال يقول لهم أنا أدلكم على المال تركوني، فقالوا نعم. دلهم على مالي وتركوه. فذهب إلى المدينة. فلما وصل النبي صلى الله عليه وسلم يقول ربح البيع أبا يحيى، ربح البيع أبا يحيى. كذلك من قصة المهاجرين عمر بن الخطاب وعياش بن أبي ربيعة وهشام بن العاص بن وائل تواعدا في موضع يلتقيان فيه ثم يهاجر المدينة. فاجتمع عمر وعياش وحدث عنهما هشام. ولما قدم المدينة ونزل بقباء قدم أبو جهل وأبوه الحارث إلى عياش. عياش هذا ابن أبي ربيعة هو أخو أبو جهل لأمه. فكان عياش وأبو جهل والحارث كل أمهم واحدة، وأسماء بنت مخربة. فلما وصل إلى المدينة جاء أبو جهل وأخوه الحارث إليهما إلى عياش، وبدأ يتكلمان أن أمهما قد نذرت ألا يمس رأسها مشط ولا تستظل بشمس حتى ترى ابنها. فهو لما سمع ذلك رق لأمه. فعمر يقول له يا عياش إنه والله إن يريدك القوم إلا ليفتنوك عن دينك فاحذرهم. فيحاول فيه ولكن هو أصر رق من أجل أمه. فقال له عمر والله لو آذى أمك القمل لا لم تشطت، ولو اشتد عليها حر مكة لاستظلت، يعني اتركها فلا تأبى بها الآن.
فأبى عياش إلا الخروج معهما من أجل أن يبر بقسم أمه التي زعموا أنها حلفت لا تمس شعرها يمسها شيء ولا تمشطه ولا تستظل حتى ترى ابنها. فهو لما رأى عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه إصرار عياش على الذهاب إلى أمه يقول له إذا خذ ناقتي هذه، هي ناقة نجيبة وذلولة وسريعة، فألزم ظهرها، إذا شعرت منهم شيء فانجي بها. فخرج عليها معهما حتى إذا كانوا بعد الطريق أبو جهل طبعا شعر بأن معه ناقة قوية وسريعة، وأنه لو شعر بهم سيفلت منهم لم يستطيع إدراكه، ولذلك أبو جهل يقول له يا ابن أمي والله لقد استغلفت بعيري هذا، يعني بعيري هذا يعني أرى أتعبني وأنا جالس عليه، أفلا تعقبني على ناقتك هذه، يعني أن تجلس أنت على بعيري وأنا أجلس على ناقتك، يعني فتوى بسيطة من أجل أن أرتاح منها من بعيري قليلا. فقال بلى، رفق فيه فقال بلى، فأناخ ناقته، هذا أناخ بعيرا من أجل فقط أن ينتقل هذا إلى هذا وهذا إلى ذا. فلما استووا بالأرض وإذا بأبو جهل والحارث يعدون عليه ويثقانه ويربطانه ثم يدخلان به مكة وهو مربوط. وقال يا أهل مكة هكذا تفعلوا بسفهائكم كما فعلنا بسفيهنا هذا، يعني يحرمون أهل مكة إذا وكل واحد يجتهد بأن يعيد قريبه بهذه الطريقة وهذا الأسلوب كما فعلنا نحن. طبعا هذه تعتبر الآن يعني نماذج من نماذج المهاجرين وما وجدوه من الألم من أجل الوصول إلى المدينة. يعني الأمر لاحظ الآن بقاهم في مكة عذاب وشدة وبلاء، خروج وترك بلادهم أيضا للأسف لم يتركهم قريش من أجل أن يعيشوا حياتهم كما يشاءون، فالأقارب يتدخلون في حياة أقربائهم، فلا شك أن مأساة عاش هؤلاء رضي الله تبارك وتعالى عنهم. هاجر هؤلاء، ولما رأى المشركون أن أصحاب الرسول عليه الصلاة والسلام قد تجهزوا وخرجوا وحملوا وساقوا الزهار والأطفال والأموال والأوس الخزرج أصابتهم كآبة وحزن. لماذا؟ الآن لو أن هؤلاء تجمعوا في المدينة وتكاثروا سيستطيعون الانتقام من قريش بعد ذلك. ثم كذلك الآن قريش طريقهم إلى الشام هو عن طريق المدينة، فإذا استمروا في عدائهم مع المسلمين ففي مثل هذه الحالة سيتضرروا اقتصاديا. الطريق الذي معهم طريق يستحيل أن يأمنوه ما دام أنهم يذهبون إلى الشام، فلا يمكن أن يأمن الطريق بعد ذلك وهناك أعداء لهم على طريقهم. وهم يعلمون أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم له قوة في التأثير وقدرة وكمال عقل يستطيع أن يقود أصحابه. وكذلك ما الذين لاحظهم ورأوا إصرار المسلمين على هذا الدين وقوتهم، وكذلك معروف من قبائل الأوس والخزرج القوة والمنعة، وبالتالي إذن اجتماع هؤلاء مع بعضهم ستكون تامة بالنسبة لكفار قريش. ولذلك لما رأوا هذا أخذوا يفكرون ماذا يفعلون الآن، فعقدوا اجتماعا من أجل أن ينظروا الآن ليقضوا على هذه المشكلة قبل أن تتفاقم وقبل أن تكثر. فاجتمعوا من أجل أن يشاوروا في هذا، وحضر اجتماعهم شيخ كبير من مشايخ نجد، هم لا يعرفونه لكن دخل عليهم اجتماعهم على هيئة شيخ كبير جليل، وإذا به
الشيطان دخل معهم، إبليس دخل مع قريش من أجل التشاور في موضوع محمد. يعني سبحان الله، ماذا يريد إبليس؟ يريد أن يطمئن على المستقبل، يريد أن ينظر هل سيفكر هؤلاء تفكير صالح أم لا، يريد أن يقدم الخبرات لهؤلاء من أجل ماذا؟ من أجل القضاء على هذه المشكلة. فدار بينهم نقاش وبدأوا يتكلمون. فماذا يقول قال أحدهم: نخرجه من بين أظهرنا وننفيه من بلادنا ولا نبالي أين ذهب ولا حيث وقع فقد أصلحنا أمرنا والتفتنا كما كانت. يعني إذا نظرنا إلى أمورنا وأطردناه في الخير ونرتاح ونرجع كما كنا. هذا الشيخ النجدي يقول: لا والله ما هذا لكم برأي. ألم تروا حسن حديثه وحلاوة منطقه وغلبته على قلوب الرجال بما يأتي به؟ سبحان الله، كيف لم يشعر أن هذا يعتبر من العجب؟ كيف عرف هذا الرجل الغريب الذي لا يعرفونه مثل هذه المعلومات عن محمد وهو لم يعش معهم؟ كيف عرف ذلك؟ إبليس عرف هذا الأمر وعايشه، ولذلك يحذرهم أن يفكروا بهذا الأسلوب. لماذا؟ لأنهم إن فعلوا ذلك فيقول لهم: والله لو فعلتم ذلك ما أمنتم أن يحل على حي من العرب ثم يسير بهم إليكم بعد أن يتابعوه ويبايعوه حتى يطأكم بهم في بلادكم ثم يفعل بكم ما أراد، دبروا فيه رأي غير هذا. قال رجل آخر: احبسوه في الحديد وأغلقوا عليه بابا ثم تلبسوا بما أصاب أمثاله من الشعراء الذين كانوا قبله، يعني أنه سيموت بعد ذلك. طيب الشيخ المجدي هذا ماذا يقول؟ لا والله ما هذا لكم برأي، والله لئن حوستموه كما تقول لا يخرجن أمره من وراء الباب الذي أغلقتم دونه إلى أصحابه، يعني سيصل الخبر إلى أصحابه، فلأوشكوا أن يسبوا عليكم فينزعوه من أيديكم ثم يكافروكم به حتى يغلبوكم على أمركم. انظروا أمرا آخر، يعني انظروا كيف يساعدهم بخبراته ويتأمل معهم الأفكار كيف يقضون على الإسلام وعلى أهله. الآن رأيين إبليس هو الذي يريهم مساوئ هذين الرأيين، ثم ما دام أن في هذين الطرحين مساوئ، أبو جهل يقول: والله إن لي فيه رأيا ما أراكم وقعتم عليه بعد. قالوا: وما هو يا أبا الحكم؟ قال: أرى أن نأخذ من كل قبيلة فتى شابا جليدا نسيبا وسيطا فينا، ثم يعطي كل فتى منهم سيفا صارما ثم يعمدوا إليه فيضربوه بها ضربة رجل واحد فيقتله فيستريح منه، فإنهم إذا فعلوا ذلك تفرق دمه في القبائل جميعا، فلم يقدر بنو عبد مناف على حرب قومهم جميعا، فرضوا منا بالعقل فعقلناه له. لاحظوا الرأي الآن، بدل ما ليس واحد فقط يقوم يقتله، لا، يقوم مجموعة كلهم بسيف، بكلهم في ضربة واحدة بأسيافهم يضربونه ضربة واحدة يتفرق دمه في القبائل. الآن لا نستطيع أن نقول قتل فلان، إنما فلان وفلان وفلان وفلان. في هذه الحالة لن تستطيع عشيرة محمد أن يقاتل الجميع، سيضطروا إلى أخذ الدية، ونحن في هذه الحالة ليس عندنا إشكال أن ندفع لهم الدية حتى مضاعفة. هذا رأي أبو جهل. الشيخ النجدي لما سمع هذا قال: القول ما قال الرجل، هذا الرأي الذي لا رأي غيره. إذا اتفقوا على هذا، ليس في هذا الرأي مفاسد في نظرهم، وأنه بإمكانهم يعني فعلا التخلص من زعيم هذه الحركة في زعمه، وبعد ذلك إذا مات محمد سيضطر أتباعه وأصحابه إلى الرجوع إلى بلدهم وسيتركون دينهم
وستعود الأمور كما كانت. هذا هو تفكيرهم وتدبيرهم للأمر. إذا لا بد أن يبدأوا بالتخطيط العملي الآن لكيفية تنفيذ هذه الفكرة. وطبعا لا بد كذلك أن يكون هناك أيضا سرية تامة لهذه الخطة، لأن لو علمت عشيرة النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فإنها ستسعى لحمايته، ولم يتحقق بعد ذلك لهم مثل هذه القضية. يعني هم سيأخذوا من كل قبيلة رجل. طيب سيقوم هؤلاء بوضع حمايات أمام النبي عليه الصلاة والسلام، فلا يتمكن هؤلاء من الوصول إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وحافظوا على هذه السرية، ولكن الله عز وجل كما تعلمون لهم بالمرصاد، يكيدون ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وبالتالي النبي صلى الله عليه وسلم عرف هذا الخبر وعلم بذلك، وأذن الله تبارك وتعالى بالهجرة. الآن لا بد أن يخرج من مكة. ما أصبحت مكة الآن مقام آمن للنبي عليه الصلاة والسلام، يجب أن يخرج منها سريعا قبل أن يتفقوا على التنفيذ، لأنهم إذا فعلوا ذلك فإنه سيقتل عليه الصلاة والسلام. إذا اتخاذ الأسباب البشرية هو هذا أن يخرج سريعا عليه الصلاة والسلام. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام بعد أن نزل إليه جبريل أخبره بذلك وأذن له في الخروج والهجرة، خرج النبي صلى الله عليه وسلم في الهاجرة في الوقت الذي يستريح فيه الناس في بيوته، وجاء إلى أبي بكر في وقت ما كان يأتي فيه، وتكلم مع أبي بكر في موضوع الهجرة وكيفية الخروج. تقول عائشة رضي الله عنها: بينما نحن جلوس في بيت أبي بكر في نحر الظهيرة قال قائل لأبي بكر: هذا رسول الله متقنعا في ساعة لم يكن يأتينا فيها. فقال أبو بكر: فداه فداء له أبي وأمي، والله ما جاء بي في هذه الساعة إلا أمر. قال: فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم واستأذن فأذن له فدخل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر: أخرج من عندك. الآن الموضوع يحتاج إلى سرية. فقال أبو بكر: إنما هم أهلك يا رسول الله، بأبي أنت وأمي. قال: فإني قد أذن لي في الخروج. فقال أبو بكر: الصحبة بأبي أنت وأمي يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم. حرص أبو بكر رضي الله تبارك وتعالى عنه على صحبة النبي صلى الله عليه وسلم، مع أنها خطيرة جدا. الآن المقصود هو محمد. أبو بكر لا يكاد ينظر إليه بتلك النظرة، محمد هو المقصود. فكون الإنسان يسافر مع محمد ويرافقه سيكون في خطر شديد، لأن قريش لن تتركه. ولذلك كان أبو بكر رضي الله تبارك وتعالى عنه يطلب هذا، دليل على صدق إيمانه ودليل على محبته العظيمة للنبي صلى الله عليه وسلم، يريد أن يطمئن على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا رد واضح على هؤلاء الأنجاس من الرافضة الشيعة الذين يلعنون ليلا ونهارا أبا بكر ويكفرونه ويزعمون أن أبا بكر هو الجد ويكفرونه والعياذ بالله. هذه عقيدة الرافضة الموجود في إيران الاثنى عشرية، وكذلك أتباعهم وأذنابهم في بلاد الخليج وفي اليمن وفي لبنان وفي سوريا وغيرهم، يكفرون أبا بكر الصديق رضي الله تبارك وتعالى عنه، ويكفرون عمر رضي الله عنه، بل يكفرون أكثر الصحابة. ما يرون أنه بقي على الإسلام إلا 17 فقط، يعني بقية الصحابة كلهم كفار عندهم، نسأل العافية والسلامة. فالنبي عليه الصلاة والسلام اتفق مع أبي بكر على خطة مناسبة من أجل الخروج إلى المدينة. ورجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته ينتظر الليل، واستمر في أعمال يومية على حسب المعتاد من أجل أن لا يشعر أحد بأنه يستعد للهجرة. طبعا قريش بعد أن قرروا ما قرروا
اتفقوا على الأشخاص الذين سيطبقون هذا الأمر. قضوا طبعا نهارهم وهم يعني سرا في تنفيذ هذا المخطط، وبعد أن حددوا الأشخاص الذين سيقوموا به اجتمعوا مع هؤلاء الأشخاص كيفية قتل النبي صلى الله عليه وسلم وكيف سيكون. طبعا من عادة النبي صلى الله عليه وسلم أنه ينام في أوائل الليل بعد صلاة العشاء، ويخرج بعد نصف الليل المسجد الحرام يصلي فيه قيام الليل. فبالتالي إذا جاء الليل الناس يذهبون إلى بيوتهم ينامون. فقبيلة قريش قبيلة النبي صلى الله عليه وسلم كذلك، فهم سيأتون ويجلسون عند الباب، يخرج النبي صلى الله عليه وسلم في منتصف الليل لقيام الليل فيقتلونه، فيصبح الصباح ويرى الناس محمد مبرد بالدماء مقتول، فبعد ذلك تعترف قريش بما حصل ويدفعون ديته. النبي عليه الصلاة والسلام طبعا كما قلنا عرف الخبر بالوحي، فأمر علي في تلك الليلة أن يضطجع على فراشه ويغطي نفسه بنفس البردة التي كان يتغطى بها النبي صلى الله عليه وسلم، وأخبره أنه لم يصيبه أذى، بعد التطمين. فلما كان عتمة من الليل وساد الهدوء ونام هامة الناس، جاء هؤلاء إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم سرا، واجتمعوا على بابه يرصدونه، يعني ينتظرون فقط يخرج ليهجموا عليه وهجمة رجل واحد. وطبعا نظر أحدهم فوجد أن النبي صلى الله عليه وسلم لا زال نائما. لماذا؟ عليه كما قلنا كان نائم ومغطى بغطاء النبي صلى الله عليه وسلم، إذا لا زال محمد نائم إذا ينتظرون، وهم على ثقة ويقين من نجاح مؤامرتهم. لماذا؟ لأنهم في سرية ما أحد يعرف هذا، سرية تامة في هذا الأمر. ولذلك أبو جهل يقول لأصحابه هؤلاء إن محمدا يزعم أنكم إن تابعتموه على أمره كنتم ملوك العرب والعجم، ثم بعثتم من بعد موتكم فجعلت لكم جنان كجنان الأردن، وإن لم تفعلوا كان له فيكم ذبح، ثم بعثتم من بعد موتكم ثم جاءت لكم نار تحرقون فيها. طبعا هو الآن يستهزئ، يعني أن محمدا سيفعل ذلك وأنه سيكون له فيكم ذبح، فهذا الآن نحن سنقتله الآن سينتهي. فاستهزئ بمثل هذا الكلام. بات هؤلاء القوم إلى منتصف الليل وهم جلوس ينتظرون الساعة التي يخرج فيها النبي صلى الله عليه وسلم. وطبعا كما قلنا راقبوا النبي محمد وعرفوا طريقته وأسلوبه، وبالتالي إذن باتوا تلك الفترة وهم جلوس عند بابه. النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت الذي هم جلوس عند بابه قد خرج من البيت وقد اخترق صفوفهم وأخذ حفنة من التراب ووضع على رؤوسهم ومضى، يعني هم ما شعروا به وهم جلوس عند الباب، لم يشعروا به أنه قد خرج، ولم يشعروا أنه قد وضع التراب على رؤوسهم. وخرج النبي صلى الله عليه وسلم ومضى إلى بيت أبي بكر وانطلق ليلا حتى لحق بغار ثور في اتجاه اليمن. طبعا رحلة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة من مكة ستكون باتجاه الشمال وليس باتجاه الجنوب، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم توجه جنوبا ليعمي الأبصار عنه، يعني عندما يتجه جنوبا سيظن الناس أنه ذهب إلى الجنوب فيكون بحثه في الجنوب، ثم بعد كم يوم ينطلق النبي صلى الله عليه وسلم شمالا. ولا شك أن هذه اتخاذ من الأسباب وقد أمر بذلك، الفضل والأمر بيد الله والنصر بيد الله، لكن أمر البشر باتخاذ الأسباب. فالنبي صلى الله عليه وسلم خطط ودبر وفعل ذلك، وهؤلاء لا زالوا يحاصرون البيت. ولاحظوا أن يعني الأمر قد طال وأنه تأخر،
فمر رجل ولم يكن معهم ورآهم بباب النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا ماذا تنتظرون؟ قالوا محمدا. قال خفتم وخسرتم، قد والله مر بكم وذر على رؤوسكم التراب انطلق لحاجته. قالوا والله ما أبصرناه. وقاموا وفعلنا التراب على رؤوسهم، فنفضوا التراب عن ثيابهم وعن رؤوسهم ونظروا من الباب، ولكن فعلا لا زال نائما. فقالوا والله إن هذا لمحمد نائم عليه برده. فلم يرحوا كذلك، كانوا وقوف حتى أصبحوا الآن ينتظرون ولم يخرج محمد. وقام علي عن الفراش، فإذا الذي قام علي وليس محمد فسقط في أيديهم. سألوه عن الرسول فقال لا علم لي، وكان علي صبي فلا علم لي به. فلاحظوا الآن النبي صلى الله عليه وسلم تحرك ليلا وهم في هذا الوقت كانوا جلوس عند بابه، إذا معنى ذلك سيكون ابتعد عنهم كثيرا. الرسول عليه الصلاة والسلام غادر بيته في 27 من شهر صفر سنة 14 من النبوة، وأتى إلى دار رفيقه أبي بكر، ثم غادر بعد ذلك منزله منزل أبي بكر ليخرج من مكة على عجل وقبل أن يطلع الفجر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أن هؤلاء سوف يطلبون ويبحثون عنه. ولا شك أن النبي صلى الله عليه وسلم يرى أن هؤلاء بالتأكيد سوف يبحثون باتجاه المدينة شمالا، ولذلك سلك الطريق الذي يضاده تماما، يعني ما ذهب باتجاه الشمال إنما ذهب باتجاه الجنوب كما قلنا من باب تعمية الأرصاد. فيتجهون إلى الشمال ويبحثون حتى يأسون، فإذا يأسوا بعد يومين 3 أيام يكون يأسوا، يخرج النبي صلى الله عليه وسلم ويكون قد خف الطلب. ولا شك أن هذا يعني خطة مناسبة وحكيمة. فالنبي صلى الله عليه وسلم سلك الطريق جنوب مكة حتى ابتعد 5 أميال إلى أن بلغ جبل يعرف بجبل ثور، وهو جبل شامخ وعر. الطريق صعب المرتقى ذو أحجار كثيرة، فحفيت قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقيل بل كان يمشي في الطريق على أطراف قدميه حتى يخفي أثره فحفيت قدمه. المهم وصل النبي عليه الصلاة والسلام إلى غار ثور. فقبل أن يدخله أبو بكر رضي الله عنه يقول والله لا يدخله حتى أدخل قبلك. سبحان الله، لماذا؟ هل هذا منافق يقول هذا؟ أين ذهبت عقول أولئك المنافق عليهم ما الله ما يستحقون؟ يعني هذا يدخل الغار قبل النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ من أجل أن يتأكد هل فيه شيء أو لا. فيقول فإن كان فيه شيء أصابني دونك. لماذا؟ يعني قد يكون فيه هوان بياد، يكون الذي يصاب هو أبو بكر لا النبي. فدخل ونظر في الغار ووجد في جانبه ثقب، فشق إزاره وسد هذا الثقب به، يعني حتى لا يخرج عليهم شيء. قد يكون هذا الثقب فيه حية. بقي هناك شقان أيضا كذلك، يعني وضع رجليه حتى لا يخرج شيء يؤذي النبي عليه الصلاة والسلام. ثم قال للنبي صلى الله عليه وسلم ادخل. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم وهو مرهق ومتعب، ووضع رأسه في حجر أبي بكر ونام. في هذه الأثناء لدغ أبو بكر في رجل من الجحر الذي كان سده بقدمه. هناك هام من الهوام لدغته في قدمه، ولكن أبو بكر رضي الله عنه لم يتحرك مخافة أن ينتبه النبي عليه الصلاة والسلام، ولكن اللدغة مؤلمة. فدمعت عين أبي بكر وسقطت من دموعه على وجه النبي صلى الله عليه وسلم. فقال ما لك يا أبو بكر؟ قال وجعت فذاك أبي وأمي. فتفل النبي صلى الله عليه وسلم على قدم أبي بكر فذهب ما يجده رضي الله تبارك وتعالى عنه.
ومكث النبي صلى الله عليه وسلم مع صاحبه 3 ليال في ذلك الغار. وكان عبد الله بن أبي بكر يبيت عندهما. تقول عائشة وهو غلام شاب، فكان ماذا يفعل؟ يأتي لهم بالأخبار، يجلس في مكة يتلقف الأخبار ويسمعهم، ثم يأتي لهم بالأخبار فيخبرهم بها، فعلوا كذا سيفعلون كذا، يفكرون في كذا، انطلقوا في كذا. وهذا لا شك حكمة من النبي صلى الله عليه وسلم أن تعرف أخبار عدوك وما يفكر فيه، هذا مهم جدا. وكان عامر بن فغيرة يتبع أثر عبد الله بن أبي بكر بغنمه. عامر بن فغيرة راعي أبي بكر، فكان عبد الله بن أبي بكر يذهب وهذا يأتي بالغنم، فالغنم هذا عندما تمشي على آثار عبد الله تخفي آثار عبد الله، فلا يستطيع أحد مثلا إذا فكر أحد من المشركين بعد أن يلاحظوا غياب أبي بكر أيضا إذا معناه سيراقبون أهله، وبالتالي عندما يمشي الغنم على هذا سيغيب الأثر فلا يتمكن من الوصول إلى عبد الله بن أبي بكر. وطبعا قريش جن جنونها، يعني كيف عرف بهذا المخطط وكيف خرج، ولذلك بسبب ذلك ضربوا عليا وسحبوه الكعبة وحبسوه لعلهم ينفرون بخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن لم ينفروا بشيء فتركوه. جاءوا إلى بيت أبي بكر وقرعوا بابه، خرجت إليهم أسماء بنت أبي بكر فقال أين أبوك؟ قالت لا أدري والله أين أبي. فرفع أبو جهل يده وكان فاحشا خبيثا فلطم خدها لطمة طرح منها قرطها. وقررت قريش في جلسة طارئة مستعجلة استخدام جميع الوسائل التي يمكن بها القبض على الرجلين، فوضعت جميع الطرق النافذة من مكة في جميع الجهات تحت المراقبة المسلحة الشديدة، كما قررت إعطاء مكافأة ضخمة قدر 100 من الإبل لكل واحد منهما. وطبعا مثل هذه تعتبر جائزة عظيمة عند العرب، 100 من الإبل على أبي بكر و100 من الإبل على محمد، يعني 200 من الإبل. وقالوا يأتي بهم حيين أو ميتين، المهم أن يأتي بهم. كل من جاء بمحمد من جاء بكر فله 100 من الإبل و100 أخرى، إذا 200 سواء جاء بحيا أو ميتا. وبالتالي إذا مثل هذه الجائزة العظيمة تغري فرسان العرب وقصاص الأثر والمشاة. كل إنسان فقير مهموم لا بد أن يبحث عن غناء من وراء هذا العرض المغري. وفعلا تحرك الطلب من القبائل، إذا استطاعت قريش بهذه المكيدة أن تحرك كذلك مجهودات القبائل الأخرى، وانتشروا في الجبال والوديان والواد والعباد، كل ذلك يبحثون عن محمد وعن صاحبه، حتى وصل المطارين إلى باب الغار. سبحان الله، مع أن الجبل وعر ويعني شديد، ومع ذلك يعني الجائزة كبيرة، ولذلك وصلوا إلى باب الغار. ولكن الله جل وعلا إذا أراد أمرا كان. يقول أبو بكر كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار فرفعت رأسي فإذا أنا بأقدام القوم، فقلت يا نبي الله لو أن بعضهم طأطأ بصره رآنا. قال اسكت يا أبا بكر، 2 الله ثالثهما. وفي لفظ ما ظنك يا أبا بكر ب2 الله ثالثهما. وكذلك في القرآن الله قال لا تحزن إن الله معنا. ولا شك أن هذه آية من آيات الله عز وجل. فكان النبي عليه الصلاة والسلام يكون في الغار ومع ذلك لا ينظرون، فيستبعدون أن يكونوا وانصرفوا وذهبوا. وأما القصة التي تقول أن حمامة جاءت وغابت وجاء العنكبوت ونسج خيوطه في ثاني الغار، فتحة الغار، ولما جاءت المطاردون قالوا مستحيل، يعني لو كان هناك أناس لما هدأت الحمامة وبنت عشا هنا وبابت فيه، ولو كان دخل لكان ما بقي. هل يمكن يبقى نسيج العنكبوت لو كان دخل إنسان؟
هذا الكلام ليس بصحيح. القصة هذه ليست صحيحة، لكن صرفهم الله عز وجل فلم يدخلوا الغار ولم يروا النبي عليه الصلاة والسلام، مع أنهم لو نظروا إلى أقدامهم لرأوه، لكن الله عمهم كما أعمى الله أبصارهم عندما خرجوا من بين أظهرهم من بيته كذلك فعل. طيب نحن الآن لماذا المولى جل وعلا إذا كان جبريل أخذ النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى بيت المقدس وهي أبعد من المدينة، لماذا لا يأخذ النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة سريعا وينتهي الأمر؟ لماذا؟ أنا أريد أن تجيبوا أنتم على هذا السؤال، لماذا لم يفعل هذا؟ أجيبوا أنتم هذا السؤال. اتخاذ الأسباب لأنه سنة في الحياة. نقول نعم هو كذلك. الله قادر أن ينصر دينه وقادر أن يهدي كلمته، ولكن أرسل رسول وأنزل كتاب وأمر بالجهاد وقتل من أوليائه من قتل إلى يومنا هذا. فنقول هذه سنة الله عز وجل، لا بد أن تتخذ الأسباب. أنت تعتمد على الله وتوكل عليه، فإذا عزمت فتوكل على الله. توكل على الله اتخاذ الأسباب حتى نتعلم نحن ذلك ونعلم أن الله على كل شيء قدير، ومع ذلك المولى عز وجل أمرنا أن نتخذ الأسباب. لهذا النبي صلى الله عليه وسلم يخطط ويدبر، ولاحظوا يعني ينطلق باتجاه يعني يدل على عقله وحكمته باتجاه مخالف للاتجاه الذي يتوقعه قريش. كل ذلك من أجل ماذا؟ أن يمكث هناك في الغار 3 ليالي 4 ليالي من أجل ماذا؟ يخف الطلب. فإذا هدأ الناس ويأسوا تحرك إلى المدينة، فيكون هذا يعني أبلغ في الوصول إليها سالما. أما لو أنه مباشرة انطلق المدينة فسوف يدركوه. فلا شك أن هذا يدل على كمال عقل النبي عليه الصلاة والسلام وحكمته. فبالتالي نقول الله جل وعلا أمر نبيه باتخاذ الأسباب، وسيأتي معنا كيف إعداد الجيوش وكيف كل هذا من باب الأسباب أيضا، اعتماده على الله عز وجل نعم، ولكن يتخذ الأسباب. والله إذا رأى من عبده الاجتهاد ونزل الأسباب أعانه وسدده. وهو لاحظ الله عز وجل رأى من النبي اتخاذ الأسباب والاجتهاد في ذلك وأعانه وسدده، وبالتالي عنا عن الأبصار عندما خرج، وعندما كان الآن في الغار عنا عن الأبصار فما شاهدوه، هو اتخذ الأسباب. بالتالي النبي صلى الله عليه وسلم بلغه الخبر أن الطلب قد هدأ، وأن القوم قد يئسوا، ولا شك أنهم سيتوجهوا المدينة، لكن لا يوجد أي أثر لها، وليس هناك سماع أن محمد اقترب من تلك المناطق. إذا لا يدرون أين اختفى هذا الرجل. ما الذي جرى سيتكلم هنا إن شاء الله في الدرس القادم. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله خير، بارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.